السلام عليكم. اليوم حضرت معكم اللوبيا باللحم ديال الراس ديال البكري، كتجي خاطره كما كتشوفوا وطريقه سهلة. كناخذ اللحم ديال البكري كنشحرو مع البصله والزيت وشوية ديال الملح وشوية ديال الابزار وواحد 3 الفصوص ديال الثوم حتى كيتشحروا مزيان. من بعد كنضيف ليهم واحد 3 المعالق ديال القزبر والمعدنوس وواحد مطيشه محكوكه وكيتشحروا واحد شوية. ومن بعد كنضيف اللوبيه اللي كيكون مرقداها ليلة كاملة وكنروي عليها بالماء، وكنضيف شوية ديال التحميره، وكنضيف ليهم واحد التمرة. التمرة بالعظم ديالها البنات كتساعد دغيا كيطيب اللوبيه وكتطلق الحلاوة. وكنسد عليهم في الطنجره وكنخليهم حتى كيطيبوا مزيان. من بعد كنضيف واحد 2 معالق ديال الزبيب كيكون مغسول، والملحه كتبقى دائما على حسب الذوق. وهذه هي النتيجة، كتجي اللوبيه خاطره ومعلكه، وكتجي داك المذاق ديالها مع الملوحيه والحلاوه كيجي زوين بزاف. وبالنسبة للتمر راه كيساعد اللوبيا دغيا كطيب. والصحة والراحة، ولا فيديو قادم.